مرحبا يا جماعة. مرحبا يا جماعة. هذا مش معنا. المهم انا متاسف ان انا متاخر في الفيديوهات اليوتيوب، بس ان شاء الله راح اقرفكم لقدام فيديوهات، يعني في الاسبوع حصور كل مرة في الاسبوع مرة. تزهقونا. المهم هذا مش معنا برضه بحكي لكم. المهم جايكم اليوم فيديو جديد يوتيوب وتحدي جديد، احنا والاخوة الاعداء موسى، عامر، محمد. بيحكوا محمد مالك متربع. رباح. المهم ايش هو التحدي؟ عبارة عن ايش؟ اثنين ضد اثنين، كل واحد بحط في تمه مية وبقف قبل الثاني، واللي بيضحك اول هو الخسران. مع التطبيق حتعرفوا هي في اربع ورق. ايش هو؟ بيحكوا ورق، جمعها ورق. ورقات. مين اللي بيحكوا صار لك ساعة بيحكوا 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 ايش في؟ المهم هاي نبدا القرعة، وهي اثنين وهي اثنين. هذا عامر وموسى. انا عيز. هذول الاثنين واحنا الاثنين ضد بعض. بالمناسبة انه انا وهذا ضد بعض، احكي لكم قصة قصيرة. مرة كنا على الطابق ال11 انا وياه، عند شاب صاحبي. المهم فبنطل في الشباك على الطابق ال11، انه عادي بنطل في الشباك لتحت، فواقفين جنب بعض، فبطلع زي هو بطلع جنبي، اللي هو ايش بقى ايش عمل؟ تف. الطبيعي لما يتف ترجع التفه هيك، وين رجعت؟ لبست في وجهي. المهم ايش مين طير القلم؟ المهم مين طير هذا؟ يا جماعة؟ المهم وين لقيت انا وجهي تبزق؟ رحت وين؟ على الحمام جرال. كان الشاب وين؟ طالع من الحمام، صاحب الدار طالع من الحمام، لقيت انا فت على الحمام شميت ريحة غريبة. الله لا يوريك. يعني مش ريحة حمام، مش عارف ايش كان ماكل. طف المجاري يعني. ففتت بالضبط، يعني واحد ممزوج في وفات على الحمام. والله عسل، تصدقوهوش عسل، شفتك؟ على تفتي عسل. الله يعيني الدلع ضدك هلا. المهم ففتت وريحة بالضبط كنت اغسل عامل هيك. فهذا اعطى الموقف صار في حياتي. نبدا التحدي وبعين الله اكون قباله انا الخسران. طبعا والخسران له عقاب، اخسر واحد يعني، انه اخسر واحد يعني الاخير. خلص خلص وصلت. يلا نبدا. يلا يا حاج. اقفوا قبال بعض. يلا يلا التحدي. ترى منظر عامل زي السمكة. ترى موسى. طبعا موسى تقول على فلسطين قاعد بيلعب. ايش يا موسى؟ يلا بلاش ما جيت انا اول. بدون مية مش قادر استعمل. طلع منظر، طلع عليهم. اني يا زلمة. يلا بدك تدف من الاول، بتدف معك. لربع لربع. صدر راح. يلا بدو قربوا قرب عامر حسن. شفت المنظر اللي شفته انا؟ عامر. لقيت انا وموسى الفايز منا هو الفايز والخسران هو عامر، لقيت عقاب. المهم نشوف مين بيفوز. لقيت يلا بتشرب. طب اشرب هاي القزاز. يلا 1 2 3. وانا الفايز، انا اللي فايز. بالمناسبة عادي، اللي فاز فاز. المهم هلقيت عامر بده والله. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدا في الختامية وفي عقاب عامر، كلنا بدنا نكف عليه. حوشت امك، حوشت امك. طب ليك ما اتفقناش على القزايز؟ ونبدا بال ما اتفقناش على الجزايز يا بابا. ويا رب نكون اخترت. محلاكم، مش عاجبكم يا معيا. وباي، بنشوفكم المقطع الجاي.